كسر الحج. Stop Bruce 3767 report ready to lift ready. واو بزخنة نعيت تأمامن انديتي نجر زخنة seriously أنا تحزن أنا حنت معلتي نتنا غير خندزينا كاميرا خملاية أملاخ فكا بقول تنتيبلي كاميرا خملاية so بكل أنقلة تطريقه نابزي قلمل تبمولو ديتيلسات then حاسة عند هذا اليوم دعم نحكي اللي تعلق له ما مهراني قصيرة تيوري دبر بتيك توك تيو بزوم دي بقلقلة عن فكا خواي تيوري قلمتات جن قصرا قلقلة قابيرنا قلم مالتي أبتمهرتي تيوري يبركم تريوه بتيوري خا عندنا كم زنا قبرنا أب حنقولكم تسمو غيركم يأتوا بن مسجد عدل كترهم كلهم ويعدل فتر بقال مقدي تمهرت الجمهور أبتزلهم مو مالتي عدين بسلهم لندن تلهم نوعون أبزانا زلهم خنفركم خبركم so أب لندن أب كان عندها تلهم ده تلهم جورو نايس ما ركيف لوري هم هم سب سماي بريخيت كم مريت كم حاسة مريت دقيقة ما ركيف له بلا على خير كلها مرة بقى مرة أسمع أنا مرة أساسير ما no don't press it okay we're gonna push it okay Dan Magneto Red Hill Tower Golf Bravo Whiskey Oscar Hotel, information Delta, outbound to the east, QH1027. طبعا مدرسة ما يمنتن بقى بيم بام بوم